هل تعلم أنك تستطيع صنع تجارب علمية مذهلة بأدوات بسيطة؟ انتظر، سؤال سريع، من سننقذ؟ ضع قلباً في تعليق لإنقاذ القطة، أو اشترك لإنقاذ الكلب الصغير، أو اضغط إعجاباً لإنقاذهم معاً. اصنع ثقباً في قارورة بلاستيكية، ادخل أنبوباً وأضف ثلجاً جافاً إلى الماء داخل القارورة. شاهد الدخان يخرج بشكل سحري. إذا وضعت الأنبوبة في صابون سائل ستخرج فقاعات عملاقة. جرب إضافة اللبن إلى الكولا ولاحظ تغير اللون بشكل مدهش، أو اخلط الزيت والماء مع ملون الطعام وسترى كيف ينفصلان بشكل واضح.